ان الكهرباء تقطع في الداتا سنتر او الكوميونيكيشن رومز دي مش مجرد مشكله، ده كابوس. سيرفرات ممكن تقع، بيانات ممكن تبوظ، اي ثواني توقف للاوبريشنز ممكن تكلف مبالغ وخسائر رهيبه. وعشان كده اول حاجه لازم تكون جاهزه لما الكهرباء تقطع هي اليو بي اس سيستم، uninterruptible باور سبلاي. اليو بي اس هو الدرع الاول اللي بيحمي البنيه التحتيه لحظه ما يحصل اي دروب في الطاقه، بيتحمل الحمل فورا بدون اي ديلي لحد ما الجنريتور يبدا يشتغل. لكن مش اي يو بي اس ينفع للداتا سنتر والكريتيكال انفراستراكشر. خلينا نوضح بسرعه الفرق بين انواع الستاتيك يو بي اس. طبقا لليوروبيان نورم للكلاسيفيكيشنز لليو بي اس سيستمز اي ان 50091 3 واي اي سي 6243 في 3 تصنيفات: في اف دي كلاس فولتج فريكوانسي ديبندنت، وده بيتقال عليه الاوفلاين يو بي اس، مناسب لمكاتب صغيره اقل من 2 كيلو فولت امبير، وسعره بيكون رخيص جدا. لكن مستحيل تعتمد عليه اكيد في الداتا سنتر لان بيكون في داون تايم ملي سكندز، وده اكيد مش مقبول في الداتا سنتر. في اي كلاس الفولتج اندبندنت، وده بيتقال عليه لاين انتراكتيف يو بي اس، وده بيظبط الفولت وبيقدم استقرار اكتر، بس بيكون عندي برضه ملي سكندز اوتج، مش مقبول في الداتا سنتر. في اف اي الفولتج اند فريكوانسي اندبندنت، وده بيتقال عليه اونلاين دبل كونفرجن يو بي اس. الكلاسيفيكيشن ده هو فعلا اللي بنعتمد عليه في الداتا سنتر والكريتيكال انفراستراكشر. بيشتغل دايما في وضع الدبل كونفرجن، بنحول من اي سي لدي سي ومن دي سي لاي سي، يعني الطاقه بتعدي دايما على مرحلتين عشان تخرج نظيفه وثابته 100% بدون اي انقطاع. والاونلاين دبل كونفرجن يو بي اس هو بس اللي بيكون مناسب للداتا سنتر لانه بيكون فولتج اند فريكوانسي اندبندنت. وعلشان النظام بتاع اليو بي اس يشتغل بكفاءه لازم نهتم بشويه نقط معينه: السايزنج المناسب بتاع الحمل الفعلي الموجود وتوزيع الاحمال اللود بالانس. تاني نقطه الريدندنسي. والنقطه الثالثه هي بيئه التشغيل والتبريد، لان درجه الحراره بتاثر بشكل مباشر على البطاريات وبتقلل من عمرها لو زادت عليها. في النهايه اليو بي اس من الحاجات المهمه جدا اللي بتحدد اذا كان الداتا سنتر بتاعتك هتكمل بامان وقت الازمه ولا هتقع من اول ثانيه انقطاع. استنوني في الفيديوهات الجايه، هتكلم اكتر عن اليو بي اس، عن ازاي تختار وتشتري اليو بي اس المناسب لاحتياجك، والمعايير الاساسيه لاختيار اليو بي اس عشان المانجمنت تكون مبسوطه منك، لان الموضوع مش بس تكنيكال ودايما الفلوس بتكون معانا في المعادله.